شنية بشرى، شنية فجعة عطاها لنا بالرسمي. Inattendue الحكايه، inattendue الحكايه، خاطر vraiment فجعتنا وبشرتنا بالخير اللي تونس مازلنا باش نعيشوا فيها. خاطر قلتها وقبل ونعاود نقولها، تونس نتاعنا ماهيش نتاعهم. وقلت ça arrivera le jour باش يخرجوا طرد الكلاب وباش، خاطر احنا تعذبنا، شهرينا مقصوصه، ما نعرفش 2%، يقولوا 2% وهي اكثر من 2%. ولادنا بطاله، جواعه، ماناش شبعانين، ما نقضيوش كيما نحبوا. خلص الماء والضوء تجي غادي تقعد، خلص الماء والضوء تجي غادي تقعد. شنية معناها؟ ça y est ايسنا. غير شنو نحبوا تونس؟ ولادنا خرجت، ولادنا حرقوا، ولادنا ماتوا في الكراذن. شنو اللي جابت لنا النهضه؟ شنو الانتخابات الاخرى؟ شنو بما فيها النهضة وبما فيها الكل؟ ما عملوا لنا حتى شيء، حتى شيء ما عملوا لنا. انا القرارات نتاع الرئيس مش فرحتني، مش طرت بالفرحه. Normalement هذا عيد، هذا عيد وطني نحتفلوا به ويلزم نحتفلوا به العيد هذايا، خاطر vraiment انا قبل نقول قيس سعيد ما عمل حتى شيء، carrément dit نقول ما عمل حتى شيء، شبيه ما بين، شبيه ما قالناش، شبيه ندرا شنو. Eh ben ظرنتو يخدم ومعناه فاجأنا بالقرار اللي خذاه وفاجأنا بالايقافات اللي عملها وفرحنا، ولو انه ما فرحنا ان شاء الله فرحه وتدوم. اما بالرسمي حسينا تونس نتاعنا، حسينا تونس، تونس باش تولي تونس، باش ترجع كيما كانت. عليه تونس كانت خايبة في عهد بن علي؟ كانت خايبة تونس؟ كانتش خايبه، كنا عايشين، on est heureux avec nos petits sous وعايشين، وحتى كي كردي عبد يخلص. اما توا وضع تحسوا وصلنا الخبز ما فماش، وصلنا الخبز ما فماش، فرينه ما اللحم ما نحكيوش عليه، القضية الاخرى ما نحكيوش عليها. ناس ولات، نعرفش انا، العباد ولات مأيسه مأيسة. ولادنا خرجت لبرا، ناس وليداتنا الاخرين الصغار ميتين في الكراذن. امي انا ماتت، دخلت لها ال morgue نلقى حتى الحرمة نتاع الميت ما فماش. امي كي دخلت نلقى شيء مكدس في الرابطه، نلقى العباد مت على بعضها، معناها ما تخسر فيه sachet كحل عليه لهالدرجه. هذا مسلمين يقولوا احنا مسلمين، أه؟ هذا مسلمين حتى الموتى ما لقاوش كرامتهم. شنو هو اللي من مازلنا ننتظروا؟ انا ريت الحدث هذايا انا فرحانة به، و normalement احنا كما يقولوها نهنيو بعضنا بال l'événement هذه. وانا نقول ونعاود نقول ها l'événement هذه تتقرا à la prochaine في المدارس وتتقرا في الكليات، خاطر عمرها ما صارت، عمرها ما صارت الحكاية هذيا. كيما قبل كنا نقراو ويقولوا لائحة اللوم مدري شنو وما نفهموهاش شنو معناه. Eh ben انا وصلنا لها اكثر واكثر واكثر. لائحة اللوم تسمى حتى شيء، كي نبداو نقراو فيها يقولوا لائحة اللوم هكا وهكا وهكا. احنا l'événement هذيا بصراحة غطات على، وانا نقول نعم بوزينو ويرحم والديه، وان شاء الله كلنا واقفين معاه، مش ان شاء الله نقفوا معاه، احنا كلنا معاه وقدم واحنا معاك، قل احنا معاك الى النخاع للاخر معاك، نموتوش ويعيشوا اولادنا لاباس، نموتوا يموتوش شر تونس ويعيشوا الاخرين لاباس. انا عجبتني كلمة اللي قال تونسي يتمس وابل من الرصاص يهبط عليه، هذيك وسام لينا، راهو هذيك شرف. تونس مشات سمعتها مشات بين الدول، وصلنا موريتانيا تحن علينا، اللي احنا قبل معناها زين العابدين يرحمه كي جاء امير قطر يكلم فيه هكا ب10 وافي. وصلنا تويكا تحت رحمه قطر وتحت رحمه تركيا وتحت ندرا شنو، والفساد ما تدريش عليه منين، وين تتلفت تلقى الفساد، وين تتلفت مش شبه فساد، فساد، انا شبه فساد، فساد عاشت فيه تونس، شبعوا فينا رجال اعمال، ريتك اغنياء الحرب. احنا وصلنا للحكايه هذه، اغنياء الحرب، الناس شبعت فينا واحنا الله غالب ماناش عايشين. اما الحمد لله on s'estime heureux اللي عندنا رئيس كيما هذاك، شرف لينا وشرف لتونس بصراحه. وان شاء الله ربي يتمم له بالخير، وان شاء الله ربي يعطيه القوه، وان شاء الله يخليوه يخدم زاد، خاطر اللي جاي راهو صعيب، راه اللي جاي صعيب بعد الحكاية هذيا، اللي جاي اصعب واصعب.